انزل عمر. اوعى تنزل يا عمر، ما تسمعش كلامه. ما تخافيش يا كده عمر، ما خافش. ده ايه يا نهار اسود؟ ده في اللي بقى كلها من جوه. يا نهار اسود عمر، تعالى عمر. نعم خير. بدي اعرف ايش اللي جابك لغايه عنا؟ وانت مالك؟ مش شغلك؟ لا هذا شغلي. اقول لك خذ اللي وياك وارجع مطرح مجيد. ده لو كنت خايف على حالك وعلى روحهم. وانا مش بنقول من هنا الا ما افهم انت اللي عايز ايه. وهتفتكر ان الحاجات دي بتخوفني. شغل العصابات والبلطجه ده بياكلش معايا ولا بيهتني. نعم افتح الطريق احسن لك. تبقى انت اللي جنيت على روحك يا ولد النواب. اتعب